كي راكم دايرين؟ الحمد لله. على بالكم انا كي جيت هنا ولا ما على بالكمش؟ والله يا خوتي على بالكم انا مغازوات، وحتى انا عندي portable في البلاد، قسم بالله portable رفدوها، تهضر الفوق تسمع تليفون صونا، برم برم برم، رفد وخايف، numéro طويل فيه plus، حنا نعيطولك بال zéro تفيشالي plus. قلت له الو، قال لي الو كادير. انا كادير، انا normalement عبد القادر قدام، طردني كادير. قلت له oui كادير. قال لي moi c'est محمد، ما عندوش الحق. والله اخوتي ما عنده الحق، وانا j'ai remarqué في فرنسا الحا ما خداماش. même تكون تمشي هكذا وواحد يتوشك برا هكذا يقول لك، هو يقول اي، هنا يقول اح. قلت له oui محمد qu'est-ce qu'il y a؟ قال لي on vous invite faire un spectacle en France. هذا النص مات en France. قلت له en France où؟ قال لي c'est à Paris. هذا اللي بقى يرعش à Paris؟ قلت له à Paris exactement où؟ قال لي boulevard Bonne Nouvelle. قلت له خبر مليح. قال لي exactement au Comedy Club chez جمال دبوز. راك روشيت له في وجهه. برافو. صحيبي قال لي علاش راك روشيت؟ قلت له يتمسخروا، راهو جمال دبوز يعرف قادر يستكتب في غزوات، وانا في غزوات ما معروف. تو عندهم الهضرة باطل، يديرونجيو فينا باطل. عاود صونا في بالي هو، قال لي رد، خفت. قلت له قسم بالله. قلت له الو، قال لي pourquoi t'as raccroché؟ فطلي. قلت له non c'est réseau، نوريك الكتب البلاد الله غير نفشل لك المخ. قال لي est-ce que t'as compris كادير؟ قلت له oui y a pas de problème، la semaine prochaine دوك نجي لفرنسا. مشيت عند صحابي نبقيهم بخير ونبكي، هما حاسبين نبكي عليهم. ويا باينة جمال دبوز boulevard Bonne Nouvelle، ترجع الغزوات؟ ما رجعش. جا واحد صاحبي قال لي بقدر راك رايح الكابا. قلت له علاش؟ قال لي بقدر دير الكابا اللي فيها الجراير. علاش؟ قال لي بقدر تما راه كاع يجروا ما يرفدوش. C'est vrai هذوك ها وها. شوف انا كي خرجت l'aéroport غير الغاشي غير ها، راه كاينه واحد الفاليزه قسم بالله تمشى واقفة ها. خرجت لبرا لقيت les rollers الغاشي غير ها ها، عاود trottinette ها. والشي اللي بلوكالي المخ اخوتي، راه كاينه واحد السبردينه في فرنسا وفيها واحد الروضة هنا وما تبانش. السيد كان يتمشى معايا، جينا واحد الحدوره تدار ليه ها. ديباساني واقف، انا نتمشى وهو ها، وانا نتبع فيه ويا. قلت له علاش هنا تقولوا ça roule؟ قلت له احنا رانا عاد في ça marche ويا ربي. اخرجت l'aéroport، تا واحد شافني هكذا بالكاسكيطه قال لي كادير، عرفني نبات عنده. قلت له oui c'est كادير، قال لي moi c'est ال chauffeur. اوه جمال دبوز راه من نيته هذا. ايوا مشى يرفد لي الكابا، قلت له خلي نتاعي. قال لي je sais، قلت له منين tu sais علاش تطول يدك؟ قال لي mais non je fais mon travail. قلت له اسمح لي والله يا خوتي منين مشى يرفدها سمعته يعيط لربي بالفرنسيس. سمعتو السي اللي قالها oh mon Dieu. قلت له qu'est-ce qu'il y a؟ قال لي c'est lourd. قلت c'est normal mon frère. قلت له عندي ordinateur portable، des bouquins، des journaux. والله حله 5 كيلو دلف العرف مزيان ما جبتش العرب، 2 لتر زيت الزيتون، الخيار، الكرموس بها ب les feuilles، الريحة ماشي كاع د الكابا، الريحة د الغابة. قلت له ما تحلاش وسترنا. ايوا ومشيت شفت جمال الحمد لله. و exactement en 1991 درت la demande تاع الفيزا، كانوا غير يحكيو لنا على فرنسا. تشوف واحد عنده فيزا مليحة يقول لكم فرنسا. درت la demande الفيزا وقعدت نستنى الفيزا تجيني. وعلى بالك كي دير la demande الفيزا هنا في البلاد تولي تحب ال facteur، تسقسي غير عليه. كي تنوض الصباح فات يماك تقول قول صباح الخير وفات ولا لا. عندي واحد صاحبي دار 43 demandes، tellement ال facteur جا لدارهم خطب اختو. 43 demandes وهما يبعثوا له ال regret، وانا chaque fois نسقسيه يا درا احمد واش ردوا لك ال regret، يا درا احمد ال regret. 43 regrets حتى سماوه احمد ال regret. بصح il faut تشوف احمد، احمد انت اللي عربي وما تعطيهش الفيزا، لا الزين لا la taille، رجلو عوج، كتافو داخلي، ووجهه يا خوتي طويل. بحال خطره احمد قلت له انت تشبه لي، قال لي فاش نشبه لك؟ قلت له في وجهي. قال لي لا. قلت له كي نشوف روحي في تيرمو. وحد الخطرة شفت روحي في تيرمو حسبني احمد راه يشرب معايا القهوة. Alors ولاو يعرفوه في ال consulat tellement il a exagéré، ولاو ما يقراوش كاع ال dossier، شوفوا غير la photo، oh c'est encore lui regret. Tellement كثر داروا واحد la secrétaire تخدمي معاه، قالنا احنا نقابلوا الجزائر انت قابلي احمد. احمد قلت له احمد، قال لي واش؟ قلت له دروك ما يبعثولكش ال regret، دروك ال consul هو en personne يتصور واحد la photo نتاع النص الى هنا ويبعثها لك في بلاصة ال regret، داير لك ها احشم. قال لي شوف بقدر له ما قباح انا الصامت، ولا خوتي ما تجيش الفيزا معاي. جاتنا الفيزا كيف كيف، انا ما هدرتش، نخاف من العين. راه عندنا واحد العين، avant كانت عندنا العين analogique، اليوم تطورنا فيها راه عندنا العين numérique. اليوم راه حنا نبريسيزيو. Avant بالك capable يحرقوا لك ال passeport، اليوم non يحرقوا لك la page اللي فيها الفيزا. Alors احمد من اللي حطاتو الطاكسي وهو يعيط عقادر، وكانت يماه عيانه. قلت انا بالك الحاجة كاش ما صرا لا. قلت له الحاجة، قال لي الحاجة ما عليها والو جاتني الفيزا. دوك يحرقوا كديها ستر ما ستر الله. قال لي بقى نروح معاك. وين؟ قال لي لفرنسا. قلت له هكذا احمد بهاد la taille ما تموديفي والو؟ قال لي واش نموديفي عبد القادر هذا خلق الله. قلت له au moins la couleur. اخوتي مبرونزي فيه la couleur د العدس. ونصاب واحد الميغري في البلاد قال لي عبد القادر ماشي راكم رايحين لفرنسا؟ قلت له ان شاء الله. قال لي هما les clés وها l'adresse، كي تروحوا روحوا l'appartement تاعي ما فيها حتى حد. والله يا خوتي لا ب l'adresse وب les clés 3 ايام وحنا برا ما نعرفوش نهضروا الفرنسي، لا انا لا احمد. انا ça va ما نعرفش نهضر فرنساويه، mais العربية ناكله. احمد العربية وعيان. احمد في البلاد انا نهضر عليه. 3 ايام وانا برا بواحد الكابا. قلت له احمد، قال لي واش؟ قلت له انا نسقسي. بعد عليا، خوف يخوف، انا وبارفا نخاف منه. بعد عليا. واحد القوريه ماجيه، et c'est la première fois نهضر مع قوريه en français. والله يا خوتي قلبي يضرب، تقول غادي نفوت الباك انا. ولا فراس 3 ايام ويا فراسي. وداك القوريه ماجيه وانا نوجد في روحي، وهي شافتني تبدلت، وليت نشبه شوي لحمد. بدات تزيكزاكي في التروطوار، بديت نزيكزاكي معاها. قلت لها نخطاك انا يتوشيك حمد. ايا ولا phrase عندي فراسي. قلت لها بابام بابا بابام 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 bonjour. هي عاود قالت لي بابام بابا بابام. هي خايفة من حماد. انا خوتي نوريها l'adresse وهي تشوف في حمد. قلت لها مدام هذاك نعرفه ولا l'adresse اللي ما نعرفوش. شافت فيها هكذا قالت لي monsieur c'est à Paris. قلت لها وين رحنا؟ قالت لي vous êtes à Marseille. عيطت لحمد قلت له حماد، قال لي روح. قلت له على بالك 3 ايام في البابور و3 ايام برا، الفيزا كملت. قلت له جري نطلعوا ل Paris. Finalement طلعنا لباري. وعلى بالك هذاك اللي عطانا les clés و l'adresse l'immeuble وين يسكن هو ما كانش عربي غير القور، سوا هو اللي عربي، mais aucun signe d'arabe. شعره صفر، عينيه زورق، تحلف عليه الماني. حنا سكننا جيران كاع عرفوه، فيها لا شعرك صفر ولا عربي. وانا على بالك chaque fois نجي خارج من الدار هكذا ونتلاقى داك القوريات طالعين ما يديروش الحس، تقول لفعه طالعه تختل غيها. انا هاود تحسب l'armée. القوريه كي تكروازيني باين عربي، شعري كحل، عينيا كحل، moustache، سوا اللي تزير ال sac وتسيري la droite. Premier jour، deuxième jour، troisième jour، قلت لها مدام علاش à chaque fois راك تكروازيني راكي تسيري؟ كاش راك تشوفني انا motard انا؟ قالت لي monsieur ne discute pas avec moi، passe. رجعت عند احمد قلت له احمد ما راش عاجبني الحال. قال لي علاش؟ قلت له نخويو الدار. قلت له راه عارفيننا باللي عرب وراني à chaque fois نكروازي داك القوريات راهم يسيريو. هو احمد قال لي قادر انت راه غيسيريو ليا. قال لي انا راه يهربوا الغربة. قلت له ساكت؟ قال لي واش تحب عبد القادر وهذا هو؟ قال لي بصح كاينه قضية. قلت له واش؟ قال لي لعبوها des Italiens. علاش؟ قال لي يقولوا ملي حنا المغرب العربي نشبهوا شوية للطلاين. اخوتي وانا شفت في احمد، قلت احمد راك sûr طلاين هكذا ماكش غالط زعما ديل بيرو عوج ها ولا باجيو تيرمو مالك؟ قلت له صح كاع نلعبوا هذه les Italiens نهضروا الطليانيه. قال لي هي سهلة. علاش؟ قال لي غير العربية ونزيدوا لها الطو. قلت له ما فهمتش. قال لي دوك نفهمك. واحد النهار صبيت انا برا، انا داخل هكذا وهو في ال quatrième، شافني هنا il a profité l'occasion باش يعيط لي بالسمع بالطليانيه باش tous les voisins يحسبوا بلي ال quatrième c'est des Italiens. سمع بقادر بدا يعيط لي بالطليانيه، قادرتو. وانا حبست. احمد يقول لي قادرتو، عاود وعاود لي قادرتو. فهمت راه يهضر بالطليانيه. قلت له واه حمدتو. قال لي طلعتوا طلعتوا فطرتوا رواجيتو. وانا عاود باش نبين لهذوك اللي في ال rez-de-chaussée وفي ال premier قلت له هاني ما جيتو. زيدنا une semaine. قلت له احمد، قال لي واش؟ قلت له toujours راه عارفيننا باللي عرب. قال لي علاش؟ قلت له remarquيت ال dimanche، tous les dimanches القوار يخرجوا الكلاب، عندهم حاجة sacrée، الكلب يخرج، وحنا l'ennemi public numéro 1 هو الكلب. ما كانش عربي يتفاهم مع كلب. déjà يقول لك الكلب في الدار الملائكة ما يدخلوش. وانا في الصغر كانت عندي واحد 14 وجبت كلب رابطو بحبل يابس، يبان لي بالحليب نتاع يماه ما زادش كلا، هو جايبو بالك انا كاش ما نعشيه، هو انا محل نتعشى. جبتو هكذا وطبلت على يما، باف باف باف، يما حلت، قالت لي وين؟ قلت لها يما ما تقولي ليش لا. قالت لي واش؟ قلت لها حاب نربيه. قالت لي ما نقولكش لا، ما يدخل واحد. قلت لها يما ما فهمتش. قالت لي تدخل انت اطلق الكلب، ولا يدخل الكلب نطلق انت. علاش يما؟ قالت لي باك عنده l'effectif 12 c'est 12، ما نزيدو لا كلب لا دجاجه لا خروف. با سمع يما تهضر، با نصب في ال chambre نتاعو وخرج. با يا خوتي على العام يكمي، jamais شفت با بلا كارو. وخرج. وبا ملي تزوج يما ما ضحكش. با تزوج مع يما وطلق الضحك. هاد الخطرة كاع سقسيت يما، قلت لها يما با avant ما يتزوجك كان يضحك؟ قالت لي قالوا لي. و tellement كان واعر معنا حنا ولادو سميناه les Van Cleef. قسم لك بالله اخوتي ما يضحك. خرج هكذا بالكارو، شافني انا هنا، انا عندي 14 عام، ما يهضرش معايا. باش تهضر مع باك تدي rendez-vous ودير demande وراه يرضى عليك. با هضر معايا يما direct مع la secrétaire، قال لها مالو comme si مانيش تم. قالت له عبد القادر راه حاب يربي كلب. با شاف فيا هكذا وعاود شاف في الكلب، با عجبو الكلب. با قال لي ما قال لها دخلي الكلب. قالت له والولد؟ قال لها الولد راه كلب. 3 mois وانا برا. رجعت عند يما قلت لها يما طردوا الكلب، خليوني ندخل حتى الصيف كمال، العراس والماكله برا والشطيح ما بقاش. قالت لي وليدي والله لا والفناه. رجعت عند با قلت له با واش هاد الخدمة؟ تتفضل كلب عليا؟ قال لي جي نفهمك علاش. تقول لي، قال لي انت تدخل على 4 تاع الصباح تقعد راقد حتى 4 تاع العشية، واش ما نعطيك تاكل ت critiquer، خبز بارد، ما نحبش اللفت، علاش ما درتوش ال merlan درتو السردين. قال لي وراك les problèmes. قال لي tandis que كلب non يبات عساس، يبات ينبح، واش ما نعطيه ياكل ياكل ومهنديني. هكذا راك ت raisonner les Van Cleef. Alors قلت لاحمد، قلت له احمد باش يعرفونا بلي vraiment on est des Italiens il faut qu'on achète un chien. رحنا نشريو كلب. والله يا خوتي انا عند بالي الكلب كيما حنا هنا في البلاد demander كلب يعطيوك 4، يزيدوا لك تا يماه مرفاد، ما عندوش القيمة خلاص. فرنسا non، مشينا وين نشريو، مشينا نشريو كلب. شفت قاوريه قلت لاحمد قعدت، قال لي علاش نخوفها؟ قلت له لا تحسبني جبتك نبيعك. جيت عند القاوريه قلت لها bonjour madame. قالت لي bonjour monsieur, qu'est-ce que vous voulez؟ قلت لها madame je veux acheter un chien. قالت لي monsieur c'est quelle race؟ انا حتى طلعت لفرنسا خوتي باش عرفت باللي الكلب فيه الراسه. حنا عندنا الكلب كلب. اش من راسه هادي؟ déjà عندنا واحد المثل يقول لك واش تخير في ولاد الكلبة كاع كلاب. قلت لها madame la race، قالت لي oui. قلت لها attends. مشيت عند احمد، احمد قال لي oui. قلت له فيهم الراسه تفهم فيهم انت؟ احمد قال لي قول لا تمدوا لك n'importe quelle race ماشي غير عربي والسلام. قلت لها madame montre-moi les races. اخوتي وبدات توريني الراسات الكلاب. وراتني واحد الكلب قد هكذا شوية كبير على الطوبه، عينيه خارجين. قلت لها madame c'est quoi ça؟ قالت لي c'est un chien. قلت لها il aboie؟ قالت لي mais oui montre-moi. كلب الحارة. قلت لها non madame ما يخصناش هذا يهرب لنا في المجرى. وراتني واحد الكلب tellement مصوف ما تعرفلوش l'avant من l'arrière. C'est un chien auto-reverse، ما تعرفوا لا راه ماشي ولا ماجي. قلت لها et ça؟ قالت لي ça aussi c'est un chien. قلت لها مدام انا الكلاب اللي نعرف ماشي هكذا. وراتني واحد اخوتي عالي وطويل براك tellement طويل عند بالي يبيعوه بالميط كي الكتان. اشنو هو عجبني؟ قلت لها madame je prends ce chien. هو احمد جالي قال لي قادر مالك؟ قال شو قداش؟ واش نديرو به هذا؟ قلت له بلع بلع. قلت له رحنا في واحد الميزيريا لهلا يشوفك. قلت له غادي نخلصوه بالدراهم حتى الا ما صلحناش نشويوه. قال لي علاش بقيت حنا ناكلوا الكلاب؟ قلت له علاش انت خير من الفلبين؟ الفلبين ياكلوا الكلاب c'est des beaux gosses شعر مليس. كنت تاكل الخروف تشبه الكلب. قلت لها madame je prends ce chien وما ديريش على هذا. Comment il s'appelle؟ قالت لي s'appelle فوزنيفيتش. ها؟ روسي. الراسه نتاعو روسي. قلت لها non madame بوبي. قالت لي pourquoi؟ قلت لها ملي نعرف الكلاب هما بوبي. تا les années 80 باش عاد ولاو روكي، هذا بوبي. ودرت له داك la laisse هذاك في هنا. قلت له والكلب حاسبني طلياني. الكلب عنده النية. خرج لسانه ودير ليها. دوك نوري لامك. دوك يوصلك الصهد اللي راه وصلني انا. قلت له عند بالك شريناك ال canapé وتفرج في البلازما. وغادي نطلق على يماك الميزيريه حتى تشدك ليكزيما. درتو داك la laisse وقلت له تبعني بوبي وقلع عليا هذه ها ها. هي القوريه قالت لي mais attends monsieur que quoi؟ قالت لي les papiers. احمد قلت له احمد جرينا كلب ولا ميغان؟ Les papiers؟ والله يا خوتي انا عند بالي les papiers غير formulaire تعمرو والله يعاون. عطاتني passeport احمر تاع الكلب. شديتو وشفت في احمد. انا عند بالي سقدوني. قلت مليحة بلا ما تزوج شري كلب عندك nationalité. زادت لي la carte d'identité تاع الكلب، carnet de vaccins تاع الكلب، plus album photo. زردك واغا. حليت داك l'album، la page الاولى الكلب مصور مع خواتاتو. احمد jamais تصور مع خواتاتو. على بيت وكوزينه كاع ما متفاهمينش. La deuxième page الكلب في la piscine. La troisième page الكلب trois bougies l'anniversaire. قلت لاحمد قلت له تفرج اتفرج وين راه الكلب يا الكلب. هذوك الكواغط منين عطات مني plus de 4 mois وانا نتمشى بهم في فرنسا. منا مخرج ال passeport احمر. شكون هو اللي dérangé ني؟ نكروازي la police. ها النهار تمشى في الليل، في الليل هكذا واحد البولفار فيه شوية الظلمة تقراو لي la police واو وانا برد. يما. Parce que حنا على بالك نمشيو في la date نعرفوها ونرجعوا ما نعرفوش la date. ترجع في la date في الزهر هكذا. قرا لي la police، نزل واحد البوليسي هكذا بواحد la lampe électrique parce que ال boulevard فيه شدو بزاف، جا عندي ويضحك قال لي monsieur s'il vous plaît vos papiers. تقول يما راه تهضر معايا على gentillesse، déjà فكرني بيما قسم بالله. على بالك باللي كي كنت نقرا انا pendant 10 tous les matins يما تنوضني، والام tellement حنينه تنوضك غير بالسياسة ما حباش، mais c'est plus fort qu'elle. يما كانت تجي تشدني هكذا من الصبعين تاع رجلي وتقول لي قادر قادر نوضا ولدي نوض، قهوة حامية والحليب حامي. أنا يما كانت تزيد تنعسني حنها. يما مرضت طلعت l'hôpital l'urgence، طلع معاها با لي فونكلي، هضرت مع با قالت له ها الراجل عينك. يما كتقول له الراجل تحسبي جارنا، même هو يقول له والمرأة. هاد الخطرة قلت لهم تعرفوا نتوما. alors يما قالت لبا قالت له الراجل عينك على الاولاد. شوف واش قالت له، عينك على الاولاد، ما قالت له لا يدك لا رجلك. عينك ça veut dire de loin tu touches personne. هادوك ولادي. حنا خوتي ناعسين، وداك الصباح c'est با اللي نوضناه، وبا jamais يهضر معانا، انا ناعس. با الكلمة الاولى اللي قال لنا on dirait قال لنا 4 fois وما سمعناش. انا ناعس، هو قال لي حنا des innocents، ينوض مني Van Cleef c'est de l'injustice. انا ناعس، هو قال لي راس 7. تقول انا قلت له شحال راس تاعنا، ما قلتلوش. انا ناعس، قال لي راس 7 ما تنوضش، نوض تقراين على والدك. على بالك انا سمعت les Van Cleef اخوتي بالبيجاما، شعري واقف، رفدت ال cartable قلت له واش كاين؟ قال لي تقرا. قلت له واه. قال لي زيد. خرجت حتى لبرا وعاود رجعت قلت له وين نقراو؟ فوت النهار traumatisé انا. رجعت في العشية قلت له ما تزيدش تنوضنا، وكي تمرض يما نمرضو معاها. البوليسي قال لي monsieur s'il vous plaît vos papiers. قلت له oui monsieur. Passeport حمر حلو، ضرب فيه الضوء. دوبارمان. قال لي monsieur est-ce que vous avez la carte d'identité؟ Bien sûr. Toujours deux barman. قال لي est-ce que vous avez une autre pièce؟ عندي ال carnet de vaccin هو ولا l'album photo كبير ما رفدتوش يجينيني. قال لي monsieur c'est les papiers d'un chien. قلت له مسيو وكاش راني نبان لك انا؟ ما مزوج، ما عندي دار، ما عندي خدمة، ما عندي دراهم، ما عندي دراري، ما عندي كواغط، ماشي كلب. قلت له هذا اللي راه يهضر معاك كلب يهضر. قلت له هاد الكواغط تاع بنادم ينبح. سكتو الكلاب وخليتو عباد الله. Finalement دخلت بوبي للدار منين شريناها انا وحمد. قلت له اسمع بوبي، الماء demandé، الماء نعمر لك ال bassine في الكوزينة وطلع ال potager و plongé. Attention demander لنا الماكلة. بيا بهذا رانا نسفريو. فوتنا لحد 2 3 ولا 4 ايام الكلب منا. 4 ايام بداو مصارنو يدوروا. الكلب ولا ينبح زوج نبحات برا والثالثة لداخل، بدا ينبح هاو هاو هاو. وانا احمد قلت له: احمد، الكلب راه يدير ال retour في النبيح، ما نعرف لا يوصلنا لحد ولا لا. زيدنا الخميس والجمعه. الجمعة الكلب زير عليه الجوع ومصارنو دارو complètement، ولا ما يقولش هو، ولا يقول لي هبز. وانا قلت له: ال boulanger ولا المطلوع؟ تفهم راسك بوبي. زيدنا ال samedi، dimanche. dimanche خرجت الكلب، وهذا الشيء كاع باش نبين les voisins بلي on est des Italiens، on a un chien. الكلب شيتو يدير 18 كيلو، خرجتو من الدار يدير زوج ورطل بس، ولا ما يعرفش يتمشى. المشية تلفت له 8 ايام لا ماكله، ولا يتمشى ليها. انا نقول له: طبع روحك بوبي. هو الكلب قال لي: الله غالب، 8 ايام عبد القادر. traversé ت الطريق، دخلنا واحد ال parc فيه الربيع، gazon ها خوتي، وبدا يرعى normal، ابدا ياكل الربيع normal. وانا خفت يشوفوني، وبديت نقول له: بوبي بوبي اه بوبي، ما تفضحنيش. وهي القاوريه شافتني، وال problème c'est que القور يهضروا. حنا فينا حاجة نضربوا النح، حنا نشوفوا الحاجة نلعبوها ما شفناهاش. انا j'ai remarqué، والله العظيم، القور يشوفوا خاين يزقيو: oh voleur، oh voleur. حنا يشوف الخاين نقولوا: استغل استغل، يخدموا، استغل. هي القوريه قالت لي: مسيو، قلت لها: qu'est-ce qu'il y a؟ قالت لي: le chien، qu'est-ce qu'il a؟ قالت لي: il a faim، pourquoi؟ قالت لي: tu vois pas، il est en train de manger le gazon. قلت لها: non، c'est un chien herbivore. ما تدخليش روحك في هاد الصوالح. جيت ريحت قدامها، هي هنا مريحه وانا ريحت هنا. هي عندها كلب، وكلب غير صغير يرقب عليا هكذا. انا نشوف فيه وهو مربي مربي، ولد فاميليا مربياته، ما يبرققش، يشوف فيك c'est bon، c'est bon، ça y est. قلت لها: madame، vous avez un chien aussi؟ قالت لي: oui. قلت لها: comment il s'appelle ton chien؟ قالت لي: il s'appelle تيتي. ها، قالت لي: il s'appelle تيتي. تيتي. قلت لها: madame، montre-moi تيتي. ها وراتني تيتي، الباغيطة لبست له débardeur، عنده gourmette هنا، الريحة البارفان اللي فيها انا وما فياش. بوبي شاف تيتي، بوبي عنده 8 ايام ما كلاش، بوبي ولا يشوف تيتي جنينة. جا نايض له، قلت له: بوبي، الفضيحة ال gazon، ما تزيدليش الفضيحة نتاع تيتي. وهي قالت لي: mais lâche-le monsieur. وغبنتني بالفرنساويه يا خوتي، وانا ما نعرفش، وهي تهضر وانا نسمع. انا وليت نقول لها غير madame، و pour moi راني نهضر. هي قالت لي: mais lâche-le monsieur. انا: madame، madame، madame. قالت لي: mais tu vas lâcher، oui ou non؟ madame، madame، madame. قالت لي: j'insiste، c'est un chien comme tous les chiens، il a le droit، c'est quoi ça؟ madame، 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 madame. انا pour moi نهضر madame، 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 madame. قالت لي: mais tu vas lâcher. وبسمع الناس قاعد تستغل. Tu vas lâcher، oui ou non؟ قالت لي: j'insiste، mais lâche-le، c'est quoi ça؟ C'est de l'injustice. Attends madame. C'est quoi؟ Je vais le lâcher. مشيت عند بوبي، قلت بوبي، راك تفهم الفرنساويه خير مني، وراك سمعت القوريه واش تقول، ولا راك رايح لتيتي تسايس. اخوتي، انا طلقتو كلا تيتي. وهي طلعت فوق الكرسي. Au secours. قلت لها بلع لامك، بلع، tu insistes، تسلكي هاد الحريره دروك، ها tu insistes. قالت لي le sauvage. تكي. قالت لي le chien. قلت لها حسابني. قالت لي est-ce qu'il est vacciné؟ تكي. قالت لي mais le chien. قلت لها انا وما مفاكسينيش. قلت لها انا نعضلك تيتي نقتلو في البلاص. مشيت عند بوبي قلت له بوبي اطلق تيتي، اطلق تيتي. احمد شرا لنا دجاجه وغادي نتعشاو ensemble ان شاء الله. والله يا خوتي منين طلق تيتي، تيتي يرعش، دا واحد الخلعة الكلاب. قلت لها tiens madame ton chien. قالت لي monsieur il tremble. قلت لها je vois. قلت انت يلا. قالت لي mais monsieur mon chien il tremble beaucoup. قلت لها madame tous les matins عطية deux cuillères د الحلبة. قلت لها مدام الحلبة c'est bien pour الخلعة. قالت لي monsieur c'est quoi الحلبة؟ الحلبة c'est الحلبة. قلت لها madame si vous avez pas الحلبة donc vous avez الخلعة. حنا الحمد لله مبازيين على الحلبة. و ce que j'ai remarqué الكلب tellement عنده واحد ال niveau عالي. نتمشى مع واحد ب l'auto لقينا كاتبين cimetière des chiens. قلت له هذا nom de famille؟ قال لي لا. قلت له واش؟ قال لي كلاب مدفونين. تقول ولا؟ قال لي اقسم بالله. قلت له كاع. قال لي علاش؟ ندخل نزور. يما لا منين دخلت للمقبره نتاع الكلاب، الكلب مدفون pareil comme بنادم، ما دير له قيمة مع بنادم. Parce que une coïncidence، دخلت المقبرة كبيرة في فرنسا Père Lachaise. دخلت انا وحمد، حمد رافد واحد ال sachet ويجر في رجلو. حنا pour nous c'est un parc tellement مقبره وفيها الشجر بزاف. حنا داخلين انا وحمد نديرو pique-nique. دخلنا هكذا وانا بديت نشوف ici repose Jean Claude، ici repose Robert، ici repose Philippe. قلت له احمد، قال لي ما تحطش الساشيات. قال لي la police. احمد يخاف من la police. قلت له ماشي la police، احنا في مقبره. احمد قال لي الله يستر. سما احمد يخاف من الموتى وهو يخاف منه اللي حيين. انا عاد نهضر معاه وهي داخله une voiture لل Père Lachaise، une voiture كبيرة هكذا break كحلة فيها الحجوب des rideaux، وموراها الناس النساء والرجال وكاع لابسين الكحل بالنساء بالرجال. النساء دايرين des chapeaux و des voiles هنا، الرجال لابسين des costumes كحل رافدين des fleurs et des mouchoirs، un silence parfait ويتمشاو. وانا قلت لحمد، قلت له احمد، قال لي oui. قلت في بالي l'enterrement هذا. احمد قال لي ايوا. نروح ندفنو. قال لي لا قتل حرام، مبلوكي في حرام. قلت له احمد اللي يموت حرام؟ قال لي لا. هي بالله. C'était la première fois ندفن قاوري. الميت في l'auto، مور الميت بناتو، مور بناتو ولادو، مور ولادو نسابو، مور نسابو عرايساتو، مور عرايساتو الخدامين تاعو، مور الخدامين تاعو صحابو، ومور صحابو انا والتيربو. احمد قلت له اسمع احمد، قال لي واش؟ قلت له تبع وبلع، ما تهضرش كلمة، هادو ماشي صوالحنا. احمد داير هكذا حازن تقول بوه مات. حطينا ال cercueil، درنا un demi-cercle، جا هذاك le père لابس اخوتي عباية كحلة ومحزم بحبل ورافد كتاب وعنده la croix وبدا يقرا يقرا وحنا نسمعو. كاين واحد الكلام فهمته، واحد الكلام الله غالب ال niveau ما يساعدش. هكذا راك تضحك parce que قلت لك ال niveau ما يساعدش. انت si تفهم كاع parce que t'as de la chance باك ما نوضكش. نوضوا باه نهار الاول العربية وما يعرفهاش مليح. ايا بدا يقرا هكذا، قال له Dieu est grand. وانا قلت لاحمد، قلت له احمد يبان لي مليحة تموت en français. قال لي علاش؟ قلت له استغل ما يخوفش، هضر على هضر يدعي بالخير. عاود زاد هضر شويه، عاود قال له Dieu va t'accueillir dans son vaste paradis. وانا قلت لاحمد، قلت له احمد راه في خاطري نموت. قلت له احمد راه تبان لي على موت هنايا. بنته تبكي رافده mouchoir، ترفد هذاك ال voile هكذا ديرها. سندت على خوها وقالت له le pauvre. خوها قال لها courage Émilie courage. هذه هي الفوضى. هي قاست عليه une fleur والولد قاس عليه شوية تراب، وبزوج قالوا لبوهم repose mon père en paix. وانا قلت لاحمد، قلت له احمد ما ماركيت والو. قال لي علاش؟ قلت له ملي دخلنا وهما كاتبين ici repose Jean-Claude، ici repose Philippe فكاع. قال لي قلت له هذا راه عاد كي مات وهو عاود قال له repose. قال لي ايوا. قلت له donc ما كانش حتى واحد ميت هنا، الناس كاع مريحه. قال لي ومن بعد؟ قلت له y a un problème حماد، حنا نموتوا وهما يروبوزيو. C'est quoi ça احمد؟ قال لي مانيش فاهم. قلت له غادي نفهمك. قلت له تعرف احمد احنا علاش نموتوا؟ قال لي علاش؟ قلت له احنا نموتوا parce que عشنا، بنينا وزوجنا وشطحنا وشوف درنا، سكرنا وصلينا. حنا نتمشيو في كاع، donc عشنا، donc si عشنا on mérite la mort. قال لي هما علاش يروبوزيو؟ قلت له هما يروبوزيو parce que خدمو. هودنا انا واحمد للبلاد. انا واقف عند ال quartier هكذا واحمد قارد رجلو اخوتي يوقف هكذا تقول بغل. قارنا واحد بلا moto ها. وفي البلاد كي تكون كاينين bonne nouvelle يلونسيوها لك غير خطره، mais si mauvaise nouvelle يلونسيوها لك deux fois. السيد عيط لي deux fois باسمي، عرف باللي موراها خبر قبيح. قال لي قدر قدر اربي. قلت له oui. قال لي ابن عمر ابن عمر او محمد. قلت له مالو؟ قال لي مشى مشى. ما قال ليش مات، مشى. اسمه هو بنت له réservé réservé. قلت له واش نديرو حنا؟ قال لي روحوا ديو l'auto وطلعوا للدار هودوه. نروحوا ب l'auto كحلة وبراك وفيها الريدويات 404 bâchée. والله ما تعرف لا ماشي نجيبو حمار ولا frigidaire. Parce que شوف 404 bâchée j'ai remarqué انا l'auto الخدامة هي 404 bâchée. ترفد السلك، ترفد الرملة، ترفد الياجور، ترفد الخدامين، ترفد عجل، ترفد فريجيدار، قشد العروسة، قرقابو، ميت. وحنا البارح كنا روحنا ب 404 bâchée مع قرقابو نجيبو عروسه pendant 5 heures. وحنا في l'auto 5 سوايع. اليوم ب la même voiture ال même chauffeur غادي نجيبو ميت. حنا كي ركبنا نسينا، فكرنا 5 سوايع نتاع البارح، طلعنا له بالروطوطو. قارينا عند الدار، نقزنا حنا 6 الرجال من التالي تاع l'auto. خرج الشوفور حبس l'auto، البيبان الحس مالين الدار هذوك. خرجت بنته اخوتي 22 ans صحيح. شافتنا 6 رجال 404 bâchée، عرفت باللي جينا نديو بوها، ما هضرت معانا وتنطلق. انا عاود رجعت اللوطو، قلت في بالي ماشي هنا. قال لي علاش؟ قلت له هذه دبزه. صحيبي قال لي اللاعب قادر انا نعرف الدار. قلت له استغل، jamais خفت من مرا. من بعد خرج خوها كي سمعها تعيط خرج، شاف فينا حنا هنا 6 د الرجال واختو en face تعيط، ما حملش. قال له دخلي. قلت لك دبزه. قلت له استغل. باش عرفت باللي دار الموت، خرج واحد الاخر لابس فرده نتاع الصباط وحده ما لابساش، وقال لي خلي وليه ما تهدي وليه شاو. الاحسن يغني الحوزي. جاتني غاية، عاود رديت عليه بلا même mélodie. قلت له جيبوا لهنا. Finalement رفدناه الميت هنا، 4 en face، 4 هنا، 404 bâchés démarrات، وانا en face ليا احمد. اخوتي و grave تشوف في احمد في هذا ال moment. انا باش ما نشوفش في احمد درت منا ونطلب ربي احمد ما يهدرش، لان احمد ما من الهضرة ما يعرف. احمد اللي capable يقول لي par exemple، يقول لي هكذا قدر هذا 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 زعما sûr مات. Il est capable de dire ça. وانا نطلب ربي يا ربي احمد ما يهضرش. تا احمد عيط لي قال لي قادر. محمد، شفت فيه واحد الشوفه نتاع attention تهضر. قال لي عبد القادر هاد ال numéro راه غير بيبيلي. انا درت له ها سما ما تهضرش. قال لي لا لا، قال لي حاب ندير له appel masqué وما نعرف. احمد قال لي oui السيد ميت. قال لي ميت ميت. قال لي normal ماشي grave هذا ميت. قال لي déjà مات البارح. جينا ندفنوه c'était août 13h30. الله اكبر. انا j'ai remarqué le soleil في le monde entier il fait ça. حنا عندنا في اوت من 12 حتى للربعة السمش تحبس، السنانة نخرجوا. خرجوا يا ولاد الحرام. السمش حالفة فينا tellement السخانة، على بالك tellement السخانة في اوت عندك من 12 حتى للربعة. J'ai remarqué خوتي même les oiseaux ما يطيروش، تمشاو معانا normal. هاد الخطرة deux oiseaux يتمشاو مع الزوج وهما قالوا لي سخانة بقدرة يطير يطير. Alors جينا ندفنوه في هاد ال moment c'était août 13h30 وداروا عليه و y avait trop de poussière وما كانش شجرة في المقبرة، كلش وين تروح والشجر اللي كاين تطويل عليها. الشجرة تعيط لك روح من نار السمش، هي باغية تضل. Alors داروا يدفنوه، وواحد الكلمة كانوا يقولوها بزاف، اراره اراره اراره، ومع الباله يضرب غير زوج بالات يقولوا اراره اراره. انا هضرت مع واحد قلت له واش هذا اراره؟ ضرب الباله وبلع. قال لي لا لا الاجر الاجر الاجر، زوج بالات نتاع التراب فيهم الاجر. قال لي واه. قلت له هذا اللي مات لو كان العام اللي فات دار الضالة ما تعاونوش، يقاري له ويقول له راه غير يبني ويعلي هذا ولد الحرام. في الدنيا حاسده وكي يموت يدي معاه الاجر. ونصاب واحد c'est un cadre يخدم dans une banque، jamais ضرب البالا، تا هو قال له ارارا، هو قال لهم ارارا، قال له هاك هاك، jamais ضرب البالا ما يعرفهاش كاع، c'est la première fois. رفد البالا هنايا في التراب، هنا trop de poussière، هذوك اللي en face on les voit pas، ضرب التراب هذا خطاه، فات البالا، ضرب السيد طاح، دفنا زوج. في 91 كنت نروح نشري الخبز على قوريه. À chaque fois j'ouvre la porte وندمر الباب 20 سنتيمتر، عندهم une cloche، elle fait pring، القوريه تقول لي bonjour monsieur، لا bonjour madame. على غدوه نجي pring، bonjour monsieur، bonjour madame. 15 jours وغير هي اللي تقول لي bonjour monsieur في الاول. انا ما قلتلاش تخطره، حشمت بروحي، انا ما مربيش، لي فون كليف ما ربانيش، pourtant لي فون كليف رباني، سما هي مربيه عليا. و j'ai vu بلي شفت روحي خاسر في التربية، رحنا 15-0. بقيت لي 15 يوم نروح c'est هنا وين قاليزي. على غدوه جيت شديت اللوكي وهي تتفرج، قلت لها تفرج والله قدامي لا قلتيها. دمرت الباب قلت لها bonjour madame، قالت لي bonjour monsieur، قلت لها 15-1. قالت لي j'ai pas compris، قلت لها ça te regarde pas. قالت لي monsieur qu'est-ce que vous voulez، قلت لها comme d'habitude huit baguettes. انا وحماد la première fois نتلاقى مع احمد وغادي نشربوا حوايج. ريحت انا في القهوة، احمد ريح، جا ال serveur قال لي واش تشرب؟ قلت له اعطيني القهوة. احمد قال له اعطيني تاي كبير. كبير؟ قلت له بال l'âge مش فاهم، كاين تاي mineur مش فاهم. قال لي لا تاي في كاس قد هكذا. قلت له هذا demi غادي تسكر انت. تاي وانا قهوة. احمد finalement جاب لنا حط القهوة، حتى احمد دار يدو في الجيب. قلت له والله ما تخلص. قال لي لا لا ما خلصش. جبد لي morceau المطلوع. قال لي نموت على لاتاي بالخبز. Alors على بالك tellement نحبوا الخبز اخوتي، انا même الخدمة وسميناها الخبزة. السيد راه يخدم، يقولوا الله يعاونك، يقول بالسيف اخويا الخبزة. انا jamais شفت قاوري يخدم هكذا تقول له الله يعاونك يقول لك c'est le pain. خدمة خدمة والخبز خبز. Alors شوف 15-1 خلصتها، ردت لي الصرف، عطاتني الخبز، جيت خارج قالت لي au revoir monsieur. 16-1 ما نقاليزيوش، impossible. Alors شوف هما tellement شافوا هاد التربية وهاد الاداب نتاع bonjour monsieur، même حنا نقولوها، اشنو هو ما نمدوهاش كيف كيف. Tu vois la façon اللي تمدها c'est pas pareil. تقول bonjour monsieur، ها même انت كاع ماشي غاية bonjour. حنا نقولوا صباح الخير، بصح يقول لك هكذا باغي. وانت عاود ترد عليه هكذا باغي، شاك تهدر انت. Tu vois alors شوف هما شافوا هادي bonjour monsieur، au revoir monsieur، faites de beaux rêves، à demain، merci. Tellement شافوها حاجة تصلح داروها même في les ordinateurs. انا عندي ordinateur portable كي نحلو ونشعلو يكتب لي bienvenue. ما تحشمش، حديده وربعه les vis وزاجه يرحبوا بك. انا ندور كاع لهيه، من بعد عاود تجي توشي يقول لك patientez s'il vous plaît. واو tu vois صبر صبر اخالي صبر، تقلقش. عاود راك هم توا يقول لك êtes-vous sûr de quitter cette session. انا نسلم عليه. وحن نهار دعيت له كاع، قلت له الله يحفظ اللي رباك، الله يحفظ اللي رباك التربية الحسنة. عندي صاحبي جا لعندي للدار، قال لي عبد القادر صنع عليا وخرجت، قال لي عبد القادر j'ai une très grande surprise. خرجت هكذا لقيت une très belle voiture. قلت له واش هادي؟ قال لي l'auto راني عاد كي شريتها. قال لي ومازال ما ركبش معايا واحد. قال لي عبد القادر بغيتك انت اول انسان تركب معايا. قلت له avec plaisir خويا، بسم الله والصلاة على النبي رسول الله. بلعت، هودت ال carreau، درت la ceinture de sécurité، ريقليت روحي، قلت له طير. قال لي كيفاش؟ قلت له طير وما ترجعش حتى 10 سنين، ما عندي والو. ديمارينا 40 secondes exactement، تسمعت بم بم. انا عند بالي اني في فرنسا نشري الخبز، وهي la voix d'une femme قالت لنا porte arrière droite mal fermée بم بم. وانا قلت له شكون هادي؟ قلت انا وحدنا. قال لي وقت ما زوجتش. قال لي لا، وهذه شكون؟ قال لي عبد القادر هذا l'ordinateur de bord. ها oui؟ قال لي واش ما يصرى في l'auto هو يقول لي. قلت له راهي غلطه. قال لي علاش؟ قلت له هي قالت لنا بلعوا الباب. قال لي واه. قلت له احنا ما بلعناهاش وهي سكتت. قال لي mais non. قال لي تقولها لي toutes les 40 secondes. علاش؟ قال لي parce que هي الا تقولها لي toutes les secondes هي c'est une machine وانا بنادم قادر نتنرفا. ترى يخمو هكذا باش ما ينرفيوكش. قال لي واه. زدت قلعت la ceinture de sécurité. قالت لي بم بم votre ceinture. قال لي قادر دير السنتوره، هاي قلعوا لي ال permis. قلت له يقلعوا لك العمر، وين على بالي بك انا؟ قلت له خليني نصنت للتربية، خليني نصنت للاداب. صافي من 91 ما سمعتش هاد الهضرة. قلت انا لو كان نجبر نزيد نكسر لك ال pare-brise. قلت له باش هي تقول لي ça y est monsieur ça y est calme-toi، وتخرج يدها وتقول لي ça y est ça y est ça. ها؟ قلت له imaginez. قال لي واش؟ قلت له imaginez حنا نخدموا l'auto وحتى حنا نديرو فيها ordinateur de bord. واعرة حتى تيماجينيها، جاتكم واعرة. علاش قلت له imaginez؟ parce que حنا رانا مبلوكيين entre interdit وحرام. On a le droit d'imaginer. Alors قلت له imaginez حنا نخدمو l'auto حتى حنا نديرو فيها ordinateur de bord. Déjà ما نديروش la voix نتاع مرا parce que حرام. Déjà المرا هنا ما خداماش. نديرو la voix نتاع راجل وباللحيه. Parce que راجل وباللحيه فيه deux options، تسمع وتخاف. ايا تشري انت l'auto وانت ما على بالكش باللي l'ordinateur de bord راجل، تاع على نيتك. ايا وتركب تبلع الباب، باف تريقلي ال volant، rétroviseur، حي فرحان، ودير السيدي نتاع بلال. déjà بولحية مع بلال ما يتفاهموش، هذاك عنده هنا والاخر ما عندوش حتى شعره، الزقايب ذاك منا. ايا وديماري وتخلي الباب التالية محلولة، يقول لك بم بم porte arrière droite mal fermée. والله حبيبي ما تسمع، تتسوق هكذا على نيتك تتسمع la voix تاع راجل تيقول لك هو اسمع الباب الباب الباب. تبدا يقول انا نهضر معاك، بلع الباب. تبدا يقول لك عندكم باب في داركم، عندكم باب في داركم ولا دايرين الحجاب؟ بلع الباب. بلع الباب اني نهضر معاك. واو، بدراهم كبار قال لك تفو. انت باش يسكت يفوت تبلع الباب، تقاري بلينر. انت صاير راك عمال تبيعها، صاير. تتخرج تسناه يقول لك ما هي باب، ما يقولكش. يقول لك vérifier صوالحك، سمعت ولا؟ انت باش يسكت بلا vérifier كاع البيبان، même ال coffre، تبلع كاع البيبان وترجع، تبلع الباب باف، la clé في يدك، خايف ديرها. تبدا تسيد تكالما ويما انت ديرها هكذا ويقول لك هاي ما تلعبهاش منارفي عليا يا انا، سمعت؟ تيقول لك دير ال ceinture، دير la ceinture، دير la ceinture. انت بلينا ما ديرش la ceinture de sécurité. تيقول لك اسمع دير وانت باش ما تسمعوش تزيد la radio. تيقول لك نقص ال poste خلينا نهضر. تبدا يقول لك ما ديرش ال ceinture، ها؟ لا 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 قولها لي، قول لي ما نديرهاش، ها؟ انت تقول له ما نديرهاش، انت تقول له ما نديرهاش تيخرج لك، يخرج لك يا خوتي ويجيفك normal ويقول لك والله حتى ديرها، وانت تقول له اقسم بالله. اقسم بالله ماني داير مزيان ما خدمناش l'auto والله الحمد لله. ما تموت asphyxié في l'auto تك، و même نخدمو l'auto même l'ordinateur de bord هكذا منرفي، parce que pour éviter la catastrophe باش ما يخرج نديرو له grillage هكذا، كي يخرج يتلاقى ال grillage يقعد يقول لك اسمع اعقل عليا. ربي سيدي هذه قباحه هذه، tu vois. Mais قعدت نشوف انا carrément من جاتنا هاد la violence، parce que حوسنا شوية وبديت نشوف من جاتنا la violence، parce que avant و jamais عرفنا la violence. La violence من دخلتنا jamais عرفناها، mais دخلتنا من نهار اللي درنا la parabole. نهار اللي درنا la parabole بداتنا la violence بشوية بشوية. Tu sais pourquoi؟ Parce que نامنوا les films. فيلم يلعب حنا نبكيو normal، السيد خارج انت تبكي. واحد الخطرة نتفرج فيلم مع يما، نتفرجوا فيلم واحد غادي يقتل واحد، يما تقول له يا يما خلينا نتفرجوا الفيلم، قالت لي ما راكش تشوف؟ كندخل نفك انا ولا نتفرجوا الفيلم. واحد الخطرة عاود دخلت هكذا ولقيت يما تبكي عينيها قدها، قلت لها يما مالك؟ قالت لي بعد عليا. وربي قلت لها يما تكالما واش قلت لها Van Cleef؟ قالت لي لا ماشي les Van Cleef. قلت لها مالك يما؟ Je l'ai calmée بشوية. قلت لها يما انا ولدك قول لي ها؟ قالت لي السيد ساندوفان طلقاتو ماريلينا. الطلاق في البرازيل وزقعتنا في الدار. عندي صاحبي pèse 40 كيلو فيه 1 متر 15، كي يكون الريح نشدو. كي يتفرج les films تاع ارنولد شوارزنيغر على غدوه يخرج لنا ها. يتفرج يصحاح. خدم ارنولد خدم. السيد هو غير يتفرج فيلم. Donc قلت لك la violence جاتنا exactement من la parabole. علاش جاتنا exactement من la parabole؟ Parce que j'ai remarqué tous les films américains par exemple. كاع les Américains عندهم les portables. Et à chaque fois un Américain يعيط لكان واحد تسمع juste une sonnerie. تسمع ou bien bip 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 ولا هذا واش تسمع. حنا اللي تعيط له مرا ولا راجل، صغير ولا كبير، ما تسمع لا بيريريب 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 لا توروريت توروريت توروريت. كي déclencher تسمع او يا دلالي ولا زهر لا ميمون وينعل بوزيه وما يرادش، يقعد رافدو وجات جات على محنتي. انت تقول له رد، يقول لك حبس la chanson شابه، ما باغيش ي décrocher. Tu vois واخوتي كاينه حاجة، les chansons نتاع الراي، الحمد لله اللي نغنيو الراي. على بالك تلاقيت une Française انا وقلت لها madame je te pose quelques questions. قالت لي oui monsieur, qu'est-ce qu'il y a؟ قلت لها madame, est-ce que vous avez des chanteurs célèbres en France؟ قالت لي monsieur, il y en a beaucoup. قلت لها par exemple؟ قالت لي il y a Johnny Hallyday, que je le connais. قالت لي il y a Jean-Jacques Goldman, que je le connais aussi. قالت لي il y a Pierre Bachelet. قلت لها madame, Pierre Bachelet, je le connais, je l'adore. قلت لها madame, est-ce que tu peux m'expliquer une chanson de Pierre Bachelet؟ قالت لي monsieur, laquelle؟ قلت لها Pierre Bachelet, il a une chanson sentimentale, le titre de la chanson c'est Écris-moi. وبدات تقول لي واش يقول Pierre Bachelet. قالت لي écris-moi si tu as le courage، وانا نبكي. Écris-moi comme un dernier message، وانا نوح. Écris-moi et dis-moi que ce n'est pas vrai، وانا نعيط. قالت لي monsieur, pourquoi tu pleures؟ قلت لها madame, je pleure parce que cette chanson, elle est sentimentale et elle m'a touché. قالت لي mais monsieur, pourquoi tu m'as demandé ça؟ قلت لها madame, je t'ai demandé ça parce que je veux t'expliquer une chanson du raï. قالت لي c'est génial. قالت لي vas-y. قلت لها madame, il y a un chanteur du raï, il nous a dit mon cœur et ton cœur chez le boucher accroché. قالت لي mais arrête, c'est quoi ça؟ قلت لي mais monsieur, j'ai rien compris. قلت لها même nous madame, même nous. قلت لها madame, il y a un chanteur قال قلبي وقلبك عند ال boucher معلقين وهمها. قلت لها madame, il y a un autre chanteur, une autre chanteuse. قالت لي qu'est-ce qu'elle a dit؟ قلت لها elle a dit un cajou pousse un cajou jusqu'au matin. قالت لي mais monsieur, c'est quoi ça؟ J'ai rien compris. قلت لها même nous madame, même nous. قلت لها madame, l'essentiel كاين واحد المغنية قالت cajou يدمر cajou وحتى للصباح. قالت لي mais c'est quoi ça؟ قلت لها je sais pas. قلت لها madame, il y a un autre chanteur. قالت لي qu'est-ce qu'il a dit؟ قلت لها il a dit le vin je le bois, les comprimés je les mange. قالت لي mais arrête monsieur, c'est quoi ça؟ J'ai rien compris. قلت لها même nous. قلت لها madame, l'essentiel كاين un chanteur قال الشراب نشربه وال cachet ناكله. قلت لها مدام الا شفتينا نرقصوا في العراس يوم ماشي بالفرحه، يوم رانا فاهمين فيها والو. Alors شوف نديرو les sonneries نتاع واحد مامي، واحد خالد، واحد بلال، واحد tu vois. Mais ما تنساوش باللي on est des musulmans et on fait la prière dans des mosquées. ودخلنا نصليو العصر، والعصر ما يخفاكمش نصليوه سرا. يعني الامام يقول الله اكبر، c'est un silence parfait. دخل un jeune retard ب 5 secondes، ni plus ni moins، رمان على ها parce que ماشي نتاعو نتاع الجامع، parce que كان نعالتو يخليها في بلاصة. كي نتاع الجامع انت الا جيت توضى موراه تروح بزوج gauche. Alors دخل حنا كبرنا ب 5 secondes، دخل هو هنا tellement كان retard ما طفاش ال portable، كبر عيطوا له. Pour lui c'est un jeune، كي عيطوا له كان يرفد ويطفي ال portable ومن بعد يردو. Puisque un jeune ما يفهمش في هاد الصوالح، بانت له s'il fait ce geste ما عنده صلاة، خلاه. سما لا ما عنديش وكاع ما عندناش. وهادوك اللي يعيطوا له ils ont besoin de lui، يعيطوا ويعاودوا. هذا يعيط يصوني يصوني. و le problème c'est que par exemple في فرنسا تعيط عندك 4 sonneries من بعد déclencher la messagerie. حنا هنا la messagerie ما كانش، تسمى غادي تسمع l'album complet. Donc هذا يعيط صوني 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 ما يردش، يقول صاحبو عيط انت. عاود هذا يعيط صوني صوني صوني، يقول انت انا ما راش يرد عليا، دير appel masqué وعيط انت. و la chanson اللي كان دايرة c'est une très belle chanson، دات un succès fort في 2005، une chanson تاع هواري الدوفان، je pense à toi je pense، وانا حافظه. الفاتحة عيان فيها، mais je pense à toi نطير فيها. صلينا هكذا، je pense à toi je pense، ويا اختي وما راهاش ولا مازال ما جاش. عاود هودنا ب je pense، عاود طلعنا ب à toi. في الهودة الزوجة بدات تبراح، حنا ساجدين ويقولوا في خاطر جمال الطيارة، في خاطر عبد العزيز وناس مارساي. أيا وهادي التحية صرات فيها أرجع. سلمنا داروا جماعة عندك jeune أخويا وهاد الخدمة وعلاش ما طفيتش ال portable؟ قلت لهم les jeunes دار غلطة ما طفاش ال portable، mais ماشي هو اللي عيط لروحو، عيطوا له ناس من برا ما على بالش بلي راه في الجامع. Bref خرجت برا تلاقيت صاحبي، قال لي عبد القادر كنت نحوس عليك، وين كنت؟ قلت كنت هنا. قال لي التليفون طافي. قلت كنت نصلي. قال لي قول لي صلى بكم السي محمد لا السي عبد العالي. قلت له العصر؟ قال لي واه. قلت له لا اليوم صلى بنا هواري الدوفان. ايوا بهادي تصلي بلي الامام ولا منها. على بالي نبوزيكم une question، تعشيتو ولا مازال؟ Sûr هادي normalement كاع ما نبوزيهاش. Tu sais pourquoi؟ Parce que ما نعرفش حتى عربي تعشى على 8. العربي الا تعشى على 8 كي تجي 11:30 ينوض المراة، نوض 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 قليلنا كاش حاجة ما فطنت بوالو انا. واحد الخطرة جا عندي احمد، نسيتو احمد يا. ما ننساهش، جا محمد. Alors جا لعندي قال لي مخلوع وصفر، ماشي beau gosse وزاد صفار ولا tellement inox. جا عندي قال لي قدر بقدر مالك؟ قال لي تفهم في المنام؟ تفهم في المنام؟ سما كاين اختصاصيين في المنام. انا ما نفهمش، mais قلت له نفهم parce que حبيت نعرف احمد واش نال. قلت له نفهم؟ قال لي عبد القادر نمت نروح نعوم في البحر، قال لي un bateau جاي لي en face. قلت له voyageurs ولا marchandises؟ قال لي pétrolier. واو كبير. قلت له ايوا. قال لي هو جاي وانا جاي، هو جاي وانا ايوا هو جاي. قلت له ما هربتش؟ قال لي بغيت نهرب في ذاك المنام mais ما قدرتش، j'étais bloqué en face. قلت له واش صرا؟ قال لي قرب لي مليح. واش صرا؟ قال لي je l'ai avalé. بالعبابو. قلت له احمد هادي القرداوي ويعاونوا كولومبو ما يفسروا هذا. زيدنا واحد ال 4 jours عاود جا عندي قال لي عبد القادر. قلت له مالك؟ قال لي هاني عاود نمت. قلت له تقيتو؟ قال لي لا. قال لي نمت car وعنده جناح وفيه الغاشي وطاير. طاغات احمد شاد المنام هذا، car عنده جناح. قال لي علاش؟ قلت له على بالك باللي المنام يتبع العشاء، سيد تعشى عشاء خفيف ظريف نظيف تبات غاية، تبات تخلط، تبات يا تلعب الكاراتي يا تهاوش. شوف ce que j'ai remarqué par exemple، القاوري يدخل للدار نتاعو 20h 20h15، يشعل la télé، une soupe، salade verte، yaourt Activia. وعلى بالك j'ai remarqué انا ال yaourt Activia، شفتو la publicité نتاعو وريوك une flèche في l'estomac. C'est quoi Activia؟ Activia c'est البوليسي de l'estomac، c'est هو اللي يدير لك ال circulation. تجي جاية الحريره يقول لها حبسي الحاجة، حبسي. من بعد يجي اللحم يقول له تفضل الحاج نهار كبير هذا. يزيد يقول له هذه مده ما شفناكش الحاج، ça va مريح ولا جبت عمره؟ Donc شوف واش ياكل، une soupe، salade verte، Activia. ويزيد يخرج برا بالكلب يكمي قارو برا، ويزيد يتمشى باش يعاون البوليسي باش ينعس sûr مريح. Donc كي ينعس على غدوه ينوض il prend son petit-déj، يهضر مع مرتو يقول لها نومتك شريتي مرسيدس c'est la dernière. هي تقول له c'est bien. علاش c'est bien؟ C'est Activia ريقل الحية، حاجة خفيفة ورجلها Activia، c'est pour ça ينوم مرسيدس شراتها مرتو. ولدو يقول له ولدي نومتك لابس la tenue نتاع البارسا وانت تمد des passes لرونالدينيو. علاش؟ Activia. اخوتي حنا 23h30 هي دورة. أنا j'ai remarqué أخوتي الكبش نذبحوه وناكلوه ونقعدو عليه 20 ans. Alors وكاش يقعد يكروازي رجلاه هكذا تقول راه يلعب باليوغا، وهي دورة ويجيبوا له ميدا une petite table ronde. ونجيبها حتى لهنا. فيها ثلاثة نتاع الرجلين ماشي أربعة خاونين واحد. ويجيبها حتى لهنا ويدخل ركابو هكذا ويكالصيها. لو كان جبد الميداد جرو حتى هو. وكاش يدوموندي العشاء بلينار، كان شي عشاء ولا والو، شي تعشى ولا دابز. alors يجيبوا له طاس نتاع اللوبيا وهو يدير لها الحار، parce que قالوا له الحار مليح للبرد واني bouché، ويخلط. وهنا زوج مطلوعات، la taille المطلوعه قد l'enjoliveur المرسيدس، ويبدا غير من المطلوع للوبيا، من اللوبيا للمطلوع، من المطلوع للوبيا، ويعرق. وها هذا الا فوت عليه ما تقولوش بصحتك، قول له الله يعاونك. هذا راه خدام. وكاين واحد الشدوقه نتاع المطلوع يقسم في اللوبيه يرطابو هادوك من بعد ماجيين، تقول راه يلعب البوكر، راه يميزي. وباش يعرفوه باللي يكمل يقعد بالمغرف يكرط. المرأة كي تسمع تكراد المغرف مع الطاس تقول لبنتها روحي شوفي باك. البنت تجي تقول له با، هو يقول لها تقول له تشرب شي حاجة، هو كي يسمع le mot تشرب وضرب اللوبيا حارة بالمطلوع، il a envie de boire même l'essence. يقول له واه جيب le Perrier ولا سيفن اب الرايب. و tout ce qui est liquide. J'ai remarqué tout ce qui est liquide il fait ça. سوى الرايب، الرايب يديرها. يهود مرصوين مرصوين، هو يشرب الكاس الاول ها ودير لها. زيد ابا ما راش كاع يفكر لليل، قول ما راش ماشي ينعس، راه غادي يخرج يصيد. تزيد له ال deuxième verre، من بعد تقول له با، هو يقول لها تقول له با تاكله dessert. Le mot dessert déjà dessert حلو، le mot dessert t'as envie de savoir واش هو ال dessert، même ما تاكلوش تقول واش كاين. هو يقول لها واه. جيب له اكتيفيا الهندية. طاس الهندية وهو غيها. تسعة الهنديات. شوف واش كلا اللوبيا حارة. déjà كي تاكل الهندية ما تباتش وحدك، ou bien تبات في l'urgence ولا يبات معاك chirurgien، parce que si تصرا لك حاجة c'est un suicide. شوف واش كلا اللوبيا حارة بالمطلوع، deux verres تاع الرايب، تسعة الهنديات. D'après toi هذا يبوجي، هذا اللي bloqué. Le geste الوحيد اللي يديرو سوى اللي يدمر الميدة. وتسمعوا يعيط لربي اربي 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 اربي، ورجلو يرفدو بيدو اي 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 ويعيط لبنته حافظة ريموه حافظة، وهي تقول واه با واه غطيوني. ينعس sur place. راك حاسب حافظة تغطيه ب les draps وتشعلو la clim، زوج كوفيرتات وبورابح، l'épaisseur نتاع دالا، ماشي غطاوه دالاوه. ايا وهو راه ناعس حتى تجيه 2:30 حتى ينوض. اربي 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 ايما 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 ايما، وانا راك دائما تقول بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. سما تقلع له الخلعة وهي c'est le moment de cracher على هذا ولد الحرام، sinon jamais jamais تكراشي عليه، وهي تعاود تعطيه 3 بو بو بو، هو يقول لها ça y est ça y est، هي تقول له راك صفر راك صفر راك صفر بو، اعطي لوالديه. هي تقول له مالك مالك، هو يقول لها ايما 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 مالك، يقول لها نوم روحي نوم روحي، يجراو مورايا الكلاب وطيحت في حاسي. Mais c'est normal, c'est les effets de اللوبيا مع الرايب.